بن شيخ عن بالو اليوم راح يحكي على البرصا والريال ولا ميسي وكريستيانو. والمفاجأة الأولى كي القريضة اللي زعما جبناه باش يماكيي بن شيخ والضيوف. نخليكم تشوفوا واش صرا لعليلو. Ça va شيخ الابيض؟ لا لاباس، الحمد لله. الحمد لله. انا دوك نستيكي كان ندبر راسي. دبر راسك. دور تشوف، دور باش يكون عندي l'espace، يكون عندي شوية برك l'espace تشوف. حبينا نطيحوك يا عليلو، على بيها جبناك. شعرك معمر قشرة بصح شيخ. ماما. قشرة قشرة، يعني عندك القشرة تنسنس. القشرة ماشي. آه. راني ندير نغسل بشوده. خرجت شعري. la peau من الماء. لا لا، هي ماشي ما تحسش في الشامبو، ماشي شامبو. لا لا، قلت لك من الماء واللي ولات القشرة هذه. هي صابون طرف كيما تاعي ساعة. نعم. صابون طرف مليح. حجرة كيما نقولوا. اه، صابون حجرة، اي والله. Ah bon. اه. شو دار مليح هذاك في 4 ايام ولا ابن عمي تدخل كذا. مزيرة مزيرة. تدخل كذا غير دخلها غير هنا برك. لا لا، باش ما نقيسلكش حوايجك انا، on sait jamais. إيه. fond de teint ولا. فهمت. انا ولا غير حلوني باش جيت لهنا، ما كنتش جاي كاع، والله ما كنت جاي. انا عندي 2 ans كنت في MBC انايا. اه. كنت مع مصطفى الاغا نخدم. سبعة فازوا. إيه. في MBC. يا رضا، الخدمة مع علي خير من الخدمة مع مصطفى الآغا ديالك. إذا ما آمنتنيش سقسي مصطفى. الدار وكاع ما كاش كيفاش، كاش كيف نسمع في دارنا. تقدرش بزاف الشيخ، لازمش تبان كاع. انا شفتك كيف تجوز في البلاطو، باع باع. هيا. كلشي يبان فيك. ايه fatigué. اه fatigué، شغل تبان نص مرقه تجي direct. إيه، صح، طلعت مرقة. اه، مانيش غلط ياك؟ إيه، لا لا، مرقة دوك كنت راقد شوية. شفت كي لازم توجد روحك. ما لازمش تبان بلي maquillé بلي فيها. علاش les projecteurs وكاع، لاخاطش les projecteurs كاع يبينوا لك. انا تحب انا نفتح صالون، قريب نفتح صالون، تحب تجوز ليا جوز ليا، مكاش مشكل كاع. خلاص كي تفتح ان شاء الله. آه. نجيب لك. بصح تسقام. ها. سقام. خلاص. اه، ça coûte ça coûte. يخلص الهداف يخلص. ça coûte ça coûte. دير convention مع الهداف هما يخلصوا. هاي bien، بصح شعرك même شعرك لازم نغسله لك على بالك. علاش تغسل؟ انا خليها لك une autre fois. هم؟ une autre fois دوك خاطر رايحين نبداو ما كان. لازم الخدمة تاعي لازم تبان. ايه، من بعد إيه. نجيو للصالون هذا. كي انا هنا حبيت نبينها هنايا. إيه، واش هذه؟ هنا حبيت نبينها هنا. بينا دوك نقولوا لهم احنا هو le meilleur. ندير لك الجل، معليش ندير لك الجل. ما كان ما كان والله خذ ما كان. الراي. والله راح الحال، راح الحال ماشي. عبد الاخ كنت نشوف l'émission تعجب، تجوز ما تجوزش الله bien يسترك. كاع. واش عليه واش عليه. ندير لك الجل. هيا دير شوية شوية. اه يا bien. شوية هاي. برك، ما لازمش، انا ما نحبش هذوك تاع البان بال gel à peine برك. لازم. ايه à peine، لازم à peine، فهمني هكذاك بزاف، انا موالف ندير شوية برك. هاي رحمك الله. parce que انا نحب à peine آه. ولا ندير لك سيشوار. لا لا، خلينا. séchoir séchoir، خلينا نشوف سيشوار باش انت الجل يعود يخسر والو كاع، خلينا نشوف. اه séchoir séchoir خير، خلاص شو هما كي سيشوار. عمي عليه حيرو رضا، تلفها له، دير جاد دير سيشوار، بصح عليلو دار له قسطور. بزاف. ودير هكذا من فوق هكذا هذا. لا لا، تحت تحت. ايه، راهو يحرق ماشي. راهو يحرق. طلع لي راسك ناقص كاع ال maximum. إيه، ودير من بعيد. شوف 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 ال maximum ناقص. راح شوف. دير هكذا بها وهواء. هكذا راه بارد مليح. voilà هكذا وسخون شوية. طلع راسك، طلع راسك. حرقني يا ابن عمي، راح دير لي la tension. طلع راسك. حرقني à peine، هذا تشوف. كان à peine كنت داير لك à peine. ها هاي هاي. وراي. هاي هاي الاب هكا بارد بارد ما عندي. لا بارد ما عندي والو. هكا صح، بلا ما دير راسك، بلا ما تخاف، بلا ما دير لي هكذا، دير هكذا من بعيد من بعيد. ما درت والو من بعيد، parce que شعرك صغير ما كاينش شوية من بعيد. والو، انا زوج شعرات راه ديرهم زوج شعرات شوية جال وخلاص. شي امور تينسنس هذا يتنحى لك. ايه روح، ايه روح. تينسنس يا معمرة، تينسنس على بالك. علاش تكذب عليه عمي؟ عليه شعره حرير وشباب وانت تحكي على تينسنس، احشم رضا. ها ايه كي الجال يخبيها لك باش. هاي روح. ايه جال وخلاص. هاي روح. خلاص نقعد قبل ما نجي l'émission نغسلو بشو الدار، شو الدار مليح ينحي التينسنس. صابون الطرف. ايه ولا صابون الطرف. صابون الطرف ديالك ما كاين ni shampoing ni والو، صابون الطرف ديالك. خلاص دوك قلت لي صابون الطرف، parce que انا ما عنديش بزاف شعر. par expérience انا شعري نغسلو بالصابون الطرف. اي خلاص دائما نغسلو دايما بالصابون. تيفيتي كاع القشرة هذه. اي خلاص، parce que علاش شو الدار هذا كينحي لك قشرة واحد 3 jours ولا 4 jours. كا راك بدلت لي كاع المشطه. ايه بدلها لك المشطه، نبدل لك انا، نبدل لك، نبدل لك كاع. دوك نشوفك. نبدل لك. انا نوتيك دوك نقول لهم. يلا. خلاص. انا نبدل لك، ما يعقلوش déjà دوك يدخل شيخي ما يعقلكش. كنت تدخل مع شيخي ما يعقلكش. وشيخي ما si يجوزو كاع، يجوزو كاع، يجوزو ليا كاع. كاع. خلاص. parce que راني نشوف جوزو ما catastrophe. les fautes يبانو فيكم، les fautes يبانو. ها كوبا بنت بنت. بنت بدلت عباي بدلت. c'est bon. بص برك ال fond de teint تبرد، تبرد شوية ونعاود تبرد دقيقة. غمض شوي عيني، غمض شوي. خلي ما يبانش البيض هذا. لا لا لا. انا كيقول لك هذيك يطيحوا عليها في الفيسبوك. عيط لي شكون. اسمح لي شو. الو. oui. oui خويا. واش ça va؟ واش رضا ça va؟ لاباس. ياك الصباح، ياك الصباح قلت لك اليوم حنبدا، اليوم حنبدا. راني في الهداف. راني في الهداف، راني مع عمي علي، تعرفي عمي علي؟ ما تزيدليش، ما يعجبو والو، de toute façon اليوم ال premier jour تاعك معاهم اليوم تخرج. لا راني مع عمي علي. راك مع شيخ عليلو؟ ايه مع عمي علي. بابا. شوية علي. شوف حاجة ما تعجبو على بالك. وانت عجبك كلش يا اسمه رضا. وليد اسمه وليد. ولا transport. يا وليد. وليد هاو معاك، هاو معاك. اسمع، وانت يعجبك كلش في البلاد. ايه بصح عندك ما عملك تهدر. نعم. انا عجبني اما لا شفت كراك غلط. ايه راك تحفر لي تايا، راك تحفر لي. تحفر له. génération واعرة في شوف كيف مع les projecteurs وكاع تبدل، نزيدو لك la laque باش يتفيكسا. يتفيكسا ما يبوجيش كاع. اصبر شوف، اصبر اصبر شوف. يا ولدي دوك نعطيك المرايا منو. لا شوية برك، شوية برك. صبر صبر صبر، ما نحبش هادشي. اصبر شو، اصبر اصبر شيخ. ما نحبش هادشي. شيخ اصبر اصبر، اليوم حتجوز émission، اليوم هي الاولاد تجوز فيها شابه. راه ما عجبتنيش نعقدك تسميك عادي. تهبط لي في عينك، طلع راسك، طلع راسك. اصبر شوف. هذا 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 نحيهم لك. اصبر شوف، اصبر شوف. fond de teint باش ما تبان نمسحها. هذا fond de teint؟ لا لا. وشنو هذا؟ اصبر شوف دقيقة. هكذا باش ال fond de teint ما تبانلكش ب la couleur تاعك. اصبر اصبر. يا رضوان الله، انت ما تسيتش، انت اللي تسي فيها انا. بصح ماشي تسيري بالك داير يا خو. خدمتي غير دبر راسي. ماشي خدمتي. خدمتي هذه، ماشي خدمه، اسمع لي. خليه يكمل. هذه ماشي خدمه يعني. خليني نكمل. لا. رضوان. لا لا. رضوان، خليني جبناك نكمل. جبناك تخدم هكذا تبان. خليني والله نكمل. كان يشوف بابا السينما. هو لا، هو دوك نشوف، لا، parce que قلت له انا نحب نكون naturel، هو حتى يعني اليوم. شكون ردو عباك فردو. خليه. تردوا واش كيف تردوا؟ بصح شو هكذا؟ انا خادم غير مع مصطفى الاغا، les مع artistes مصطفى منا الآغا. غير بركه، les acteurs، les stars، هذوك les stars. احنا معليش، احنا بسطاء يا اخي. انا ماشي acteur، انا ماشي acteur، انا ماشي acteur. هذا ماشي acteur، هذا joueur. كيف ماشي acteur؟ artiste كيما هذا يجوز في التلفزيون هكذا. بصح شوف مسكين. ب les points noirs تاعو اللي كينسنس، لا لا. بابا نويل. شوف علي، شوف. هو في عيني، اسمع اسمع، في عيني هذا اصبر، خلي سيدي عينيك، خلي اللي في عينيك. كان خلي. يخدم مع مصطفى الاغا ولي شوف. خلي. عطيني نمسح، عطيني نمسح. كاين. شحال تضحكوا؟ مازال ما كملتش. بزاف بزاف، عطيني خلي. اخاه يا بن شيخ، عجبوا بيك وانت ناس ملاح. اصبر، انا ندير معاك سيلفي، انا ندير معاك سيلفي شيخ، اصبر ندير معاك سيلفي شيخ. لا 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 لا، يا وجهك شيخ، يا وجهك. شحال كنت تخلي au moins fond de teint تبرد. اصبر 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 اصبر، ريح ريح ريح. بصح انت شكون كان يخدم مع الاغا؟ ريح. مع ريح. les acteurs، انا لو انا acteur انا والو. انا خادم غير مع les stars. انت بابا انا والو. ريح ريح، خدمتي خادم تشافي، تشافي انا مشكله، تشافي، تشافي انا مشكله، تشافي انا مشكله. بصح انا كافي، هو تشافي انا كافي، هو تشافي انا كافي، هو تشافي انا كافي. حاشا ماشي كافي، تشباب على تشافي يا علي. محسوب خاصو اذكروا لي في خدمتي. بصح عندنا l'émission. ماشي انا، هما هو الشاب. l'émission خويا، والله غير sérieux. عليه هو. يقولوا لك يقولوا لك فنخدم. عنده l'émission. انت راك تحفف. خليني نفهمك حاجه باش تفهمها، انت خدمت في دبي مش عارف. في MBC. في MBC، هذا عنده émission لازم تبدا. هذا تشوف rédacteur chef محمد شيخ. صح، خدمتي هذه، خدمتي انا نضبط راسي، خدمت تقريبا. نقول لك حاجه، تقول لي خدمتي. شوف ست لي كل. خليني نخسر، خليني نخسر. بصح محفظ bien، خلي باش ما اسمع، شوف، لا. لا لا، جبتو هذا، جبتو. شو عمي علي، انا شوف حبيت اروح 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 اروح. عليك عليك وتخرج هكذا. قلبي علي، دقيقة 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 دقيقة، اصبر. هذا بسح لك، هذا بسح لك، ما تخرج هكا، ما تخرج هكا، اصبر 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 اصبر. علاش يغلقوا الباب من برا؟ خليو. يبقاو داخلين خارجين عليا انا، يبقاو داخلين خارجين عليا. تعرف انت دير لي واحد دقيقه تاع. اروح ريح في الكرسي نعاود. اصبر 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 هيا. خلاص تقلق عليه، راح يكسر الباب. اصبر دقيقة، هيا هيا، اصبر اصبر اصبر، نقول لك حاجة. شوف الكاميرا، قول لهم صحة فطوركم، الكاميرا والله الكاميرا. الكاميرا قول لهم صحة فطوركم، صحة فطوركم، قلنا لهم كاع ماشي. انا ما على بالي الشيخ. حكمتك. حكمت، سهل سهل. حكمتك، ريح ريح. يقولوا اللي يقولوه يا بن شيخ، قلبك كبير وانت انسان حنين بزاف، حبينا نزعفوك برك باش نضحكوا شويه في رمضان، هذا ما كان، واذا ما امنتنيش سقسي مصطفى. هذاك صاحبك هو اللي قال وحنيك هذا انتهى بكم بعد، قول لهم صحة رمضانكم. داروا علي انا باش على بالك. واش عليه، صحة رمضانكم وصحة فطوركم، كاع الجزائريين اللي راهم في العالم وخاصة اللي راهم هنايا، نقول لهم صحة فطوركم، ان شاء الله تجوزوا رمضان بخير وعلى خير، وان شاء الله الغلاء ما يكونش برك، هذوك اللي يغليو يروحوا يصليو، لازم يحبطوا السومه. باش صيامهم يجوز. وصاحبنا رضا واش تقول له؟ هذا رضا كوم ماشي شويه. قال لك تشافي. تشافي، هذا كافي، واش من تشافي انت دخل عليا؟ صار هكذا تقول لي خدمت في MBC.